السلام عليكم الشباب ديالنا، معكم حموده تعاون الشفائين اكادير، وبالضبط راه كاينه في سوق الحد، هي رقم 18. مرحبا بكم. اليوم غادي نتكلموا على هاد الخلطة ديال المكسرات الطبيعية اللي تبارك الله فيها البروتين، فيها الالياف، فيها الدهون، فيها المكسرات، فهمتي، وتبارك الله غنية بالسعرات الحرارية. وهاد الناس هادو اللي مهتمين بها هما هاد الناس هادو ديال سوء التغذية، اللي عندهم القولون العصبي، اللي ما عندهمش الشهية ناقصه، اللي عندهم مشكل ديال الامتصاص قليل. هادي راه فيها جميع المكسرات والفواكه الجافه والحبوب، كتخلط مع العسل. يعني الكمية ديال 100 غرام ديال هاد الخلطة ديال المكسرات كتخلط مع نص كيلو ديال العسل، كتخلط مزيان وكتبقى تستعمل بعد الفطور معلقه وبعد العشاء كتستعمل معلقه. هذه تبارك الله راه فيها اللوز، فيها تبارك الله الفواكه الجافه كاملهم تبارك الله راه زوين. فيها حب العزيز، فيها تبارك الله الزنجان، فيها زرع الكتان، فيها الصوجه، فيها الذرة، فيها الشعير. المهم ما شاء الله.